أحبائي طلاب الصف الثالث، عدنا من جديد نستكمل سلسلة دروس لغتنا الجميلة مع الدرس الثامن حذاء الحكيم، وعنوان حصة اليوم القراءة. هيا معا نقرأ درس حذاء الحكيم. في هذا الفيديو سيكون فقط للقراءة. عزيزي الطالب، يجب عليك أن يكون كتابك أمامك حتى تستطيع أن تتبع معي. حذاء الحكيم. يحكى أن حكيما كان يجري بسرعة ليلحق بالقطار، وقد بدأ القطار بالسير، وأثناء صعوده إلى القطار سقطت إحدى فردتي حذائه، فما كان منه إلا أن خلع الفردة الثانية ورماها بسرعة بجوار الفردة الأولى على سكة القطار. تعجب أصدقاؤه مما فعل، فسألوه: لماذا رميت فردة الحذاء الأخرى؟ فقال الحكيم: أحببت للفقير الذي سيجد الحذاء أن يجد فردتين فيستطيع الانتفاع بهما، فلو وجد فردة واحدة فلن تفيده ولن أستفيد أنا منها أيضا. انتهى الدرس. عزيزي الطالب، يجب عليك أن تقوم بقراءة الدرس أكثر من مرة حتى تتمكن من قراءته بطريقة صحيحة مع مراعاة الحركات وعلامات الترقيم. نلتقي المرة القادمة مع استكمال حصة القراءة، وانتظروني مع فيديو جديد ودرس جديد من دروس لغتنا الجميلة. مع تحيات معلمتكم منال حماد مطر.